الاسماء اللي غيطلع عليهم السباق الخيري. مثلا كمال بن خالد، عبد المولى البلوطي، حميد بن عمر، سعيدة أمكلول، عبد الله بكريم، المخودم عبد الجبار، وعبد الغني آل. هذو يعتبروا بالتبيين رؤساء التبيين. لأننا نفتتحوا أشغال ديال الدورة، كنطلب من الإخوان الله يجازيكم بخير أن نفتتحوا الدورة الفاتحة على روح السي ستون عبد المجيد اللي وفاته المنية، الله يرحمه ويغفر ليه ويغفر لنا جميعا. بسم الله. واسمحوا لي الأم ديال الإطار ديالنا السي الزكي حتى هي، الله يتغمدها برحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الأنبياء والمرسلين، السيد ممثل والي جهة مراكش في، السيدة ممثلة السلطة، السادة ممثلي العمال الأقاليم بالجهة، السيد المدير العام للمكتب المغربي للملكية الصناعية، السيد ممثل المركز الجهوي، السيد فضلان الرئيس السابق، السيدات والسادة الحضور الكريم. بداية أرحب بكم جميعا في اجتماع الجمعية العامة العادية برسم دورة أكتوبر 2021، والتي تعتبر أول دورة يعقدها مجلسنا الموقر بعد الانتخابات العامة للغرف المهنية التي شهدتها بلادنا يوم 16 الماضي. وبعد انتخاب المكتب المسير، كما أود أن أستغل هذه المناسبة لأهنئ السيدات والسادة الأعضاء المحترمين على الثقة التي حظوا بها من طرف منتسب الغرفة، وأشكرهم على ثقتهم التي وضعوها في شخصي وباقي أعضاء المكتب، أن يوفقنا جميعا لخدمة المنتسبين والمساهمة في خلق دينامية اقتصادية قوامها تشجيع واستقطاب الاستثمار والمستثمرين وخلق فرص الشغل مع تقديم الدعم اللازم للمقاولات داخل الجهة والرفع من تنافسيتها. تعزيز دور الملحقات بالغرفة. مؤسسات المطالبة اليوم بأن تنخرط في الاختيارات المستقبلية وأهداف التنمية التي جاء بها النموذج التنموي الجديد والمتعلقة بخلق الثروات والتمييز الذي قام به بكل حنكة وتفاني خدمة لهذه المؤسسات الدستورية وتعزيزا لأدوارها الطلائعية كفاعل تنموي داخل النسيج المؤسسات الجهوي والوطني. كما أهنئ السيد رياض مزور على الثقة الأولوية التي حظي بها كوزير للصناعة والتجارة، مؤكدين إرادتنا الصادقة واستعدادنا الكامل لمواصلة العمل معا لتعزيز أواصر التعاون المشترك بين المؤسسات الدستورية ووزارتها الوصية. أتقدم مرة أخرى بالشكر الجزيل لجميع السيدات والسادة الحاضرين، والشكر موصول لممثل المنابر الإعلامية الورقي والرقمي على حضورهم لتغطية أشغال هذه الدورة. وتبقى رئاسة الغرفة منفتحة على كل الاقتراحات والمبادرات التي يتقدم بها السيدات والسادة الأعضاء المحترمون الهادفة إلى إنجاح البرنامج الحكومي المتعلق بدعم المقاولات وتطوير آلية التشغيل الذاتي ودعم التنظيمات المهنية، وكل ما من شأنه تطوير عمل الغرفة وجعلها تستجيب لتطلعات منتسبين. وفقنا الله لما فيه خير ومصلح بلادنا العزيزة تحت القيادة الحكيمة لقائدنا الهمام صاحب الجلالة الملك محمد السادس، نصره الله وأيده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حتى بها من طرف المنتسبين، وكنتمناو ان هذا الشغل يتسيد ان شاء الله في الانتدابيه بما فيه خير المنتسبين والاقتصاديين. العام ديال المكتب المغربي للملكيه الصناعيه والتجاريه يمكن هو جاي خصيصا لهذه الاتفاقيه، اذا ممكن نسقطوا هذه النقطه هذه ونرجعوا للنقاط الاخرين. الله يجزيكم بخير. فالسيد الرئيس في البدايه يعني هذا اول اجتماع، وكنبغي ان نحييك ونتمنى لك التوفيق والنجاح ان شاء الله على الغرفه، ونتمنى كذلك يعني التوفيق والنجاح لكل السيدات والساده اعضاء الغرفه، يعني كل حسب يعني المهام والمسؤوليات ديالو في داخل الغرفه. فاولا انا السيد الرئيس جد سعيد تواجد معكم اليوم يعني على مستوى الجهه. يعني كاين بعض الاخوان اللي كيعرفوني يعني اشتغلت في الجهه مده 10 سنوات كمدير جهوي سابق لقطاع اخر. فالان الاتفاقيه لموضوع يعني مطروحه المصادقه امام الساده اعضاء الغرفه، فهي اتفاقيه جد مهمه للاقتصاد على مستوى الجهه، فكتهم بالخصوص يعني المواكبه
ديال المقاولات وتوفير الخدمات متعلقه بالملكيه الصناعيه والتجاريه. فكنتمنى سيد الرئيس ان الاتفاقيه تكون بدايه ان شاء الله لشراكه جد متميزه على مستوى الجهه، وحنا منفتحين لاتفاقيات اخرى سيد الرئيس الحق الاساسي. فسيد الرئيس في البدايه يعني هذا اول اجتماع، وكنبغي يعني نحييك ونتمنى لك التوفيق والنجاح ان شاء الله على الزرقاء، ونتمنى كذلك يعني التوفيق والنجاح لكل السيدات والساده اعضاء الغرفه، يعني كل حسب يعني المهام والمسؤوليات ديالو تكون داخل الغرفه. فاولا انا سيد الرئيس جد سعيد تواجد معكم اليوم يعني على مستوى الجهه. يعني كاين بعض الاخوان اللي كيعرفوني يعني اشتغلت في الجهه مده 10 سنوات كمدير جهوي سابق لقطاع اخر. فالان الاتفاقيه لموضوع يعني مطروحه المصادقه امام الساده اعضاء الغرفه، فهي اتفاقيه جد مهمه للاقتصاد على مستوى الجهه، فكتهم بالخصوص يعني المواكبه ديال المقاولات وتوفير الخدمات متعلقه بالملكيه الصناعيه والتجاريه. فكنتمنى سيد الرئيس ان الاتفاقيه تكون بدايه ان شاء الله لشراكه جد متميزه على مستوى الجهه، وحنا منفتحين لاتفاقيات اخرى سيد الرئيس. الموافقون كاين شي واحد اللي معارض؟ كاين شي واحد اللي معارض؟ شكرا للساده الاعضاء. ان شاء الله هنا قدامكم الا باش نشتغلوا على الجميع ان شاء الله وننجحوها. راه ديال 2019 غير ديال الموديل ديال 2019 راه ماشي ما تفعلاتش، راه غير ما توقعش، لانه بقاو كيتسناو بعض الامور داخل الوزاره باش تتم، وجات الجائحه ديال كورونا اللي خلات هاد الامور كلها تعطلات على ما تسناتش، وراه ما كانتش اتفاقيه اللي هذه راه اتفاقيه جديده، وحنا ان شاء الله غنشتغلوا عليها جميعا باذن الله بالمعاونه ديالكم كلكم. 104 الاعضاء ماشي برئيس ولا شي. شكرا. الكتابه الخاصه لصاحب الجلاله محمد السادس نصره الله القصر العام الرباط. الموضوع برقيه ولاء واخلاص. نطلب من سيادتكم رفع برقيه الولاء والاخلاص الى السده العاليه بالله هذا الصواب. مولاي صاحب الجلاله والمهابه ادام الله عزكم ونصركم وخلد في الصالحات ذكركم. بمناسبه انعقاد الجمعيه العامه العاديه لغرفه التجاره والصناعه والخدمات مراكش اسفي في دورتها الثانيه برسم سنه 2021 يوم الاربعاء 27 اكتوبر 2021 بمقر الغرفه، يتشرف خادم الاعتاب الشريف السيد كمال بن خالد رئيس الغرفه اصال عن نفسه والنيابه عن كافه اعضائها وعموم الفعاليات الاقتصاديه بالجهه بتقديم آيات الولاء والإخلاص وعميق التشبث بأهداف العرش العلوي المجيد. ونؤكد لكم مولاي صاحب الجلالة التزامنا كرئيس وأعضاء ببذل أقصى جهودنا للانخراط في الاختيارات المستقبلية وأهداف التنمية التي جاء بها النموذج التنموي لكم الشريفة للدفاع عن مقدساتنا الوطنية، مؤكدين وفاءنا وإخلاصنا لشخصكم الكريم سيرا على نهج آبائنا وأجدادنا. أبقاكم الله يا مولاي ذخرا وملاذا لشعبكم الوفي ومحققا لآماله وبانيا لصالح أمجاده ونهضته، وأدام نصركم وحفظكم بما حفظ به الذكر الحكيم، وأقر عينكم بولي عهدكم صاحب السمو الملكي الأمير الجليل مولاي الحسن، وبارك في عمر الأميرة المحبوبة لاله خديجة، وشد أزركم بشقيقكم السعيد السمو الأمير مولاي رشيد وسائر أفراد الأسرة الملكية الشريفة، إنه سميع مجيب وبالإجابة جدير. والسلام على المقام العالي بالله ورحمته وتعالى وبركاته. حرر بمراكش يوم 27 أكتوبر 2021
خادم الأعتاب الشريفة كمال بن خالد رئيس غرفة التجارة والصناعة والخدمات مراكش الأسفل.